يوم. شامي، اهلا وسهلا فيك في بيروت بعد كل النجاحات اللي عم تحققها عالميا. اليوم بهيدا الحفل اللي تم تأجيله أكثر من مرة أنت والنجمة هيفا وهبي بسبب الظروف الراهنة، بما أنه أعلنتوا عن هيدا الحفل من فترة طويلة، توقعنا أنه الديو اللي تعمله هيفا مع نجم من الجيل الجديد يكون معك أنت مش مع زميلك سان لوفان. كيف انطباعاتك بهيدا الديو اللي قدمته هيفا مع سان لوفان؟ شو رأيك فيه؟ وجمعك مع هيفا، أنتوا عم بتروجوا لهيدا الحفل، لقاء ظريف يعني تشاركتوه معنا على ال social media، خبرنا عن كواليسه، شو حكيتوا مع بعض، وهل حتفاجئونا بركي اليوم بديو او بالمستقبل القريب بديو كمان؟ اول شيء كرمال الديو، ما بعرف اذا في التقاء فني بيني وبين هيفا وهبي. هي نجمه عندها هويتها الخاصه، وما بعرف اذا بمحل معين ممكن نلتقى بالموسيقى. فبحس انه سان لوفان بطريقة الفن الاستعراضي اللي بيقدموه اللي فيه شيء من ال hip hop وهذا النوع من الموسيقى بيشبهها اكثر، فبعتقد هذا السبب. هذه النقطة الأولى، النقطة الثانية، أنا ممنون على هذا الحفل اللي صار رغم التأجيل، رغم ظروف الحرب يلي عم تقطع فيها هي البلد العزيزة علي، يلي حضنتني واللي أنا عايش فيها، لبنان. والحمد لله رب العالمين تم الحفل، واليوم الحفلة مسكرة والناس جايين ينبسطوا إن شاء الله وراح نسعدهم. شكرا. شامي، بحوار سابق تمنيت لفضل شاكر انه يظهر من هالازمه اللي هو فيها، وهلا ظهر. اتصلت فيه، تواصلت معه، وهل مرة حكيت انه ممكن يكون في يعني شغل مع بعض؟ معقول يصير؟ يعني ثاني سؤال، امتى حنشوفك بسوريا؟ اول شيء بخصوص النجم الاسطورة فضل شاكر، بعتقد انه هلا بعد طلوعه بعد 14 سنة من العزلة التامة، بعتقد انه هو عم يتعرض لكثير من الضغط الفني والاجتماعي وعلى جميع الاصعدة. فانا اكيد دائما مرحب وبتشرف باسطوره اني غني معه، يعني هذا بيكون وسام شرف على كتفي. ان شاء الله بيوم من الايام يا رب هيك بس هو يروق وضعه ويرتاح نفسيا. بالنسبة لسوريا، بالنسبة لسوريا يعني بلدي، يعني هي بلد انا ناطر من الله بيوم من الايام يكون عم غني على مسارح دمشق ومسارح سوريا. ان شاء الله بوقت ما بيستقر الوضع على جميع الاصعدة السياسية والاجتماعية والاقتصادية، ويكون الشعب جاهز لينبسط ويفرح ويرقص، رح يكون من اوائل الناس الموجودين على مسارح بلدي. شرف لإلي هذا. شام، مرحبا. حبيبي. جوان ملا من سيريا توكس. اكيد كنا عم نحكي عن وجودك بسوريا وكثير ناس ناطرتك هنيك. بدي استفسر منك اذا كان في تواصل معك من جهات حكومية حتى تكون موجود بحفل بسوريا، سواء بقلعه دمشق او بدار الاوبرا او بمكان اخر، فيا ترى في تواصل معك من وزارة الثقافة او السياحة او شيء؟ الحقيقة عم بيتم التواصل مع ادارة الاعمال من وزارة الثقافة ووزارة السياحة بعتقد، ايه، وعم بي دائما عم بيكون في نقاشات بهذا الموضوع حول الامور اللوجستية يعني، وكيف ممكن يصير هذا الحفل، وممكن يكون قريبا ان شاء الله. نعم عم بيتم التواصل. عندك شروط معينة لتغني بسوريا بلدك؟ انا ما عندي شروط لغني ببلدي، انا بعيوني بنزل تمشاية على بلدي بغني فيها، لا مو انا الفنان اللي يكون عندي شروط لغني ببلدي، انما هي شروط لسلامة العالم ولسلامه الحفل، ويكون حفل اللي ينبسطوا فيه العالم، مو كرمال شروطي الشخصية. شامي، في النجم نصيب زيتون، انتم بنفس الشركة، بس دائما جمهوركم بحسسنا انه في منافسة بيناتكم، شو تعليقك؟ هو اللي عم بيحسسنا بالمنافسة هو الأسئلة الغريبة اللي بتجي هيك، no way يكون في هيك شيء بيني وبين نجم من بلدي نصيب زيتون. هذا نجم من بلدي، بحترمه وبسمع له، وما في ممكن يكون هذا النوع من المنافسة والأخذ والرد بيناتنا أبدا. شامي، شادي من ميوزك نيشن. امبارح سلطان الطرب كان بمقابلة ووجه لك فيها رسالة، وشو بتعني لك او شو بترد عليه على الرسالة اللي وجه لك اياها؟ وكمان شو بيعني لك انه اسمك عم بيكون هيك عم ينذكر حتى مع اسامي هلا كبيرة مثل سلطان الطرب؟ يعني سلطان الطرب جورج وسوف هو مدرسه من مدارس الفن العربي، فنان من بلدي نجح نجاح عربي مطلق بل عالمي. ممكن انه يكون عم بيوجه لي رسائل ونصائح، هذا الشيء بيكبر القلب وبيفرحني دائما. وشو بدي اقول له غير انه الله يطول بعمرك ويديمك فوق راس الفن السوري والعربي. كمان اول حفل لك كان على هذا المسرح بمسيرتك، واليوم عم ترجع عليه، خبرنا شو بتعني لك هيدي الرجعة؟ هي هي اللحظة المعنوية والنفسية الحلوة اللي عم عيشها، انه قطع عن هي الحفلة بعتقد سنتين ونص لثلاث سنين، فتلت فيها العالم، كندا واوروبا ومسارح العالم العربي، لارجع على نفس المسرح والتقي بالجمهور اللبناني صراحة بشعور لا يوصف. الشاب محمد عبد الرحمن هواكم، ليش دائما بالمقابلات اللي بتصير مع بعض الفنانين او بعض المشاهير بيتم استخدام اسم الشامي بكل المقابلات؟ هل بتشوف هيدا استغلال لاسمك بس ليركبوا الموجة او ليركبوا الترند؟ بعتقد انه لازم يكونوا عم بيقضوا وقت اكثر ما يحكوا على الاعلام والصحافة، يقضوا وقت بالاستوديو ويقضوا وقت بمسارحهم ويشتغلوا على حالهم. وقصده من الصحفيين، مش الفنانين. الصحفيين والفنانين حتى، الاثنين. يعني انا اعتقد انه عم بيتم ذكر الاثنين اوقات، حتى لو ما سال الصحافة عم بيكون الفنان بيطلع بيجيب سيره لحاله. صح. انا بحترم جميع الاراء، بس مو كل الناس مهيئة لتعطي رايها فيني. انا كاتب وملحن، وانا عامل انجح من انجح الهتات العالم العربي خلال 3 سنين الماضية، وعامل انجح حفلات الجماهيرية بالعالم العربي، فمو كل مين بيطلع على الصحافة والاعلام بينقل الشامي، الا العمالقة والاساطير اللي ممكن يعطوا رايهم فيني، مثل سلطان الطرب ابو وديع طبعا، بس مش للكل هذا الراي. بتحسهم ليبينوا يعني عم ممكن جربت فيكم كثير. شكرا. يعني سؤال، يوم حفل لا يوم حفل هيفا معروفة انه هي بالنسبة للبنات هي idol، وكثار من البنات بيقلدوها بطريقة تعاملها حتى مع الشباب يمكن او يمكن حتى بتغني. بتحس انه اول شيء شو رايك بهذا ال style بشكل عام؟ وهل بتحب تكون مثلا انت، مش قياس وتشبيه، بس انه مثلها بس للشباب مثلا؟ لا. بشوفوك الشباب لا، انا بحترم حاله النجمة والديفا هيفا وهبي، بس انا ما انا شخصيا ما ممكن اقدم هذا النوع من الفن بسبب style ي وهويتي اللي انا اصلا معروفة عني، اللي انا بعملها دائما. فبس انا كثير بحترم، ولو قطع مقطع من اغانيها انا بسمعها وهيك في حس لذيذ بصوتها وباغانيها، بس انا شخصيا لا ما بعتقد. بألبومك الجديد في كثير اغاني بعد بدها تنزل، وفي عمل روجت له انت وريان حركة، كان في صوره بيناتكم بس ما عادش رجع صدر شيء منها، كشف لنا شوي عن تفاصيلها. خلص هي بكشف لك اياها بعدين. اخترت اسم الشامي ليحمل معك ليكون هويتك الفنية اليوم، اليوم بعد كل هيدا النجاح، شو صار بيعني لك اليوم اسم الشامي؟ اسم الشامي هو بيمثل اصولي وجذوري السورية وبلاد الشام ككل، لبنان وفلسطين وسوريا وكل والاردن. وهذا الاسم يلي انا فخور انه بعمر ال 24 سنة حامل اسم كبير انه الشامي، وعم يفتل العالم بهذا الاسم، وبعتقد انه هو مسؤولية اكثر من شعور فخر واعتزاز. شامي bonsoir، juste من تلفزيون الوطن، تلفزيون لبنان. سألت انه انا امبارح كنت موجود اليوم بالتحضيرات للحفل ونزلت story، لانه بتعرف قد ايه ال fans بحبوا الشامي وهيفا، فانا اليوم كاعلامي انا وعم صور خبرت انه رح يكون في مفاجاة سان لوران، يمكن تكون مفاجاة بهذا الحفل. نزلت ال reel عندي على صفحتي، بكتشف نسبه ال fans تبعك هاجموا سان لوران وكانوا عم بدافعوا عنك. بدي منك اليوم توجه رسالة، من انا بعرف انه اخلاقك ونفسيتك ما بتحب الحرب ولا ولا حرب الثواني، حرب شو؟ حرب حرب شنوها ال fans تبعك على سان لوران. شو انت اليوم مثل ما عملوا غير فنانين، طلبوا من الجمهور تبعهم ال fans انه ما يهاجموا ولا فنان، لان هن عندهم اخلاق وما بيحبوا هذا الشيء. بدي منك رسالة لل fans تبعك تقول لهم هالهجوم على غير فنانين بضر بالشامي او لا، هن بنظرك هن عم بدافعوا عنك؟ صار لنا 3 سنين عم نعيش حروب، ما بدنا كلمة حروب بهذا المؤتمر، والله يبعد الحروب. كلمة مش لإلي، لل fans. بدك تخليني احكي ولا بدك تحكي؟ تقعد محلي؟ روجيه خليه يحكي. خليني انا افسر لك. طيب خليني افسر لك. اول شيء ما في حروب فنية، وانا ما بحبه لهذا المصطلح. ثاني شيء اليوم في ذوق عام وفي اراء جماهيرية، اكيد بنوجه لهم رسائل، نحن دائما بندعي انه ما في حروب فنية وهذا الشيء ما بيصير، خصوصا انه لا يوجد التقاء فني بين شخص بيعمل هذا النوع من الموسيقى وبين الشامي. لو يوجد التقاء فني كنت بقول لك كلامك كصحفي المفروض انت عارف موسيقى انه مبرر الى حد ما، ولكن هذا النوع من الحروب غير مبررة. اليوم غالبا ما بيكون مسؤول الفنان عن ردود فعل جماهيره. عندي جماهير يمكن ارائهم وردات فعلهم عنيفة، يقبرني ربهم برضه بعنفهم وبمحبتهم، بس اكيد انا بقول لهم بيحترموا كل الفنانين، بيحترموا جميع الاذواق، بيحترموا كل العالم، لانه انا هيك بحترم كل الفنانين وكل الاذواق وكل الاراء بالدنيا. ما انا ما عندي شك باخلاقك، that's why عم بسالك هذا السؤال. شباب يعطيكم الف عافية. شكرا. انا هون لك انك عملت ديو مع هيفا. ليش؟ يا حق.